كوطن عربي. كوطن بيشبهك عربي. كان كثير، يمكن شخصيتك فيه كانت فظيعة هيك انه بيشبهني، يعني بيشبه هاي القوة بشخصيتك. انا ماني على فكرة شخصيتي ما بتشبه عكسها؟ ابدا مو عكسها، بس انا ما بشبه شخصية نايا وكتار اشخاص، وهذا شيء كثير بنبسط منه. معناتها الناس متاثرين، قديش الدور؟ متاثرين وحابين فكرة انه انا كيف قدمته، لدرجة انهم مفكرين انه انا هيك. لا انا ما بتعرف. ايه طبعا. مرام ذكرتيني لما.